صدق الله العظيم. Assalamualaikum, bröder och systrar. Vi är otroligt stolta över varje en av er. Vi älskar er allihopa. Alhamdulillah, den här umman samlades här för sin bok. Det visar att vi är fortfarande en umma som lever. Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Efter att vi är klara, efter att vi är klara, inshallah, skicka fram alla skyltarna så att vi kan samla in dem. En annan uppmaning är att vi allihopa som har sociala medier tar en bild från dagens demonstration och lägger upp den och gör hashtag lyft upp din Koran! Lyft upp din Koran! Okej, vi ska börja avsluta inshallah. Så stort tack för att ni kom. Vi ska läsa först Al-Fatiha och Al-Ikhlas och Al-Falaq och Al-Nas tillsammans. Okej? Efter det, Sheikh Dia från Stockholms moské ska avsluta med en dua. Okej? Jag har 30 sekunder. Sprid vidare. Sprid vidare. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. تكبير! الله أكبر! تكبير! الله أكبر! تكبير! الله أكبر! Nu lämnar vi dua, inshallah. Alla säger amin efter Sheikh Dia. بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد حمدا طيبا مباركا فيه ملء السماوات وملء الأراضين بعدد علمك وزنة عرشك ومداد كلماتك. اللهم لك الحمد بكل صيغ الحمد التي أجريتها على لسان خلقك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى
إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد، ونعيما لا ينفد، وقوة عين لا تنقطع، والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا يباشر قلوبنا، ويقينا صادقا حتى نعلم أنه لن يصيبنا إلا ما كتبته لنا، وربنا بما قسمته لنا من العيش برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم لا تضلنا بعد إذ هديتنا. اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم اجعلنا سبيلا لمن اهتدى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك من خيري الدنيا والآخرة، ونستعيذ بك من شري الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك خير مسألة وخير قضاء وخير أمل وخير عطاء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ونستعيذ بك من شر ما استعاذك منه سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، برحمتك نستغيث، برحمتك نستغيث. اللهم احفظ علينا ديننا، اللهم احفظ علينا ديننا، اللهم احفظ علينا ديننا، واحفظ علينا قرآننا، وادم علينا قرآننا، وادم علينا قرآننا بعزتك وقوتك يا عزيز يا قوي يا متين يا ذا الجلال والإكرام. يا ربنا يا إلهنا يا مولانا يا عظيم، يا إلهنا يا مولانا يا عظيم. ضاقت السبل إلا إليك، وانقطع الرجاء إلا منك، وخابت الآمال إلا فيك. اللهم لا تخيب رجاءنا، ولا تجعل لغيرك احتياجنا. اللهم لا تخيب رجاءنا، ولا تجعل لغيرك احتياجنا، بعزتك وقوتك يا عزيز يا قوي يا متين، بعزتك وقوتك يا عزيز يا قوي يا متين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم اهد شباب المسلمين، واهد بنات المسلمين، واهد نساء المسلمين. اللهم اهدنا واهدنا اللهم إنا نسألك أن تحفظ علينا قرآننا، اللهم إنا نسألك أن تحفظ علينا قرآننا، اللهم إنا نسألك أن تحفظ علينا قرآننا في صدورنا، وتجعله حجة لنا لا حجة علينا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل القرآن العظيم لنا في القبر مؤنسا، وعلى الصراط نورا، ومن النار سترا وحجابا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. تكبير. الله أكبر، الله أكبر. Stort tack bröder och systrar. Vi tackar er så mycket. Må Allah acceptera från er. Det var en jättefin stund som svenska muslimer som en umma. En stor takbir för vår umma. Takbir! الله أكبر، الله أكبر. Stort tack allihopa. Enligt vad som står i vår Koran, vi ska lämna våran plats som vi hittar den. Jag ber er att skicka fram skyltarna, och den som hittar någon smuts eller någon skräp bredvid sig också tar den och kastar i papperskorgen. Stort tack till er allihopa! الله